بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان. لا حول ولا قوة إلا بالله. هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان. لا حول ولا قوة إلا بالله. هو الحي القيوم هو الحي القيوم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الغني الرحمن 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 سبحان الغني الرحمن. لا حول ولا قوة إلا بالله. هو الملك القدوس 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 هو الملك القدوس. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الشافي الكافي سبحان الشافي الكافي سبحان الشافي الكافي. لا حول ولا قوة إلا بالله. اغفره لي يا خير الغافرين اغفره لي يا خير الغافرين اغفره لي يا خير الغافرين اغفره لي يا خير الغافرين. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل سبحان الوكيل الكفيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير
يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان القاضي الحاجات سبحان القاضي الحاجات لا حول ولا قوة إلا بالله يا رازق الطفل الصغير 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 اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله يا ذا العزة والسلطان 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 لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان لا حول ولا قوة إلا بالله هو الحي القيوم هو الحي القيوم لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الغني الرحمن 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 لا حول ولا قوة إلا بالله هو الملك القدوس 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 لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الشافي الكافي
سبحان الشافي الكافي سبحان الشافي الكافي لا حول ولا قوة إلا بالله اغفره لي يا خير الغافرين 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 لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الوكيل الكفيل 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 لا حول ولا قوة إلا بالله يا مغني البائس الفقير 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 لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان القاضي الحاجات سبحان القاضي الحاجات لا حول ولا قوة إلا بالله يا رازق الطفل الصغير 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 اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام